مرحبا فيكم واهلا وسهلا فيكم في حلقه جديده من عرفتها وشلون. معاكم امين التاجر. اللود بالانسنج كلمه نسمعها وايد نتكلم عن موضوع الكلاود. ايش معناته اللود بالانسنج؟ اللود بالانسنج فكره وايد بسيطه. انت عاده اذا يصير عندك كم هائل من الريكوست، اذا مثلا تبي تشغل لك موقع معين، اذا مثلا بيدشون موقعك 100 200 يمكن ما يصير لك شيء، ما تفتكر، تقدر تشغل لك سيرفر واحد يجاوب كل هالاوادم وامورك في السليم. لكن من يبدي الموقع مالك يدشون الملايين او حتى مئات الالاف مثلا، تبدي تواجهك نوعيه مختلفه من المشاكل، واكبر هاي النوعيه اللي يسمونها السكيلينج ايشوز. معناتها شلون تقدر تشغل البرنامج مالك، الاركتكتشر ماله، يعني هندسه البرنامج مالك لازم تكون بطريقه تستوعب كل الفوليوم العولي اللي قاعد يجي لك. فهني واحده من الاشياء الحلوه اللي نقدر نستعملها كادوات في التعامل مع هالنوعيه من المشاكل، الشيء اللي نسميه اللود بالانسرز. الفكره من اللود بالانسر انه هو سيستم معين قادر على امتصاص هاي العبء العودي اللي من برا، سواء مئات الالاف من الاشخاص او حتى ساعات يعني عدد عود مثل ملايين، ويقوم يوزعها لك على مجموعه من السيرفرات اللي عندك. فشنو الفكره؟ الفكره ان عندك موزع نظام معين تقدر تستقبل في ريكوستات وايد اللي تيك من برا، اذا مثلا بدش موقع وغيرك بدش الموقع، كل هالاوادم لين يرسلون بياناتهم على الانترنت، الطلبات مالتهم، يقوم السيستم ذي النظام يقوم يحاولك على سيرفرات معينه اللي تمثل البنيه التحتيه حق الشركه المعينه. مثال على ذي مثلا الفيسبوك. اذا ندش موقع الفيسبوك هو في النهايه مو سيستم واحد، مو سيرفر واحد، هو يعني بنيه تحتيه كامله تستوعب اوادم من البحرين، من الصين، مو متاكد انها من الصين، بس اقصد من البحرين وكل الدول الثانيه. انزين، فهذا النظام اللي تكلمنا عن اللود بالانسر اللي قاعد يسهل ذا الموضوع ويقدر يوزع اللود، يعني يسوي بالانسنج حق اللود على كل السيرفرات اللي عندنا او السيستمز اللي موجوده في البنيه التحتيه. مو بالضروره يكون نظام كهيئه برنامج، احيانا يكون هاردوير سبيسيفيكلي ديزاين، يعني الهاردوير مصمم هاي الجهاز الالكتروني زين على اساس انه هو ينفذ هاي النوعيه من المهام. اذا نتكلم عن موضوع اللود بالانسنج، الحين الشركات الحديثه عندها ادوات وايد معينه، طبعا حسب الميزانيه اللي عندها والطلبات اللي عندها. يعني مثلا لو بتسوي لك موقع وايد خشن مثل نتفليكس على امازون ويب سيرفيسز، بدل ما ان انت تكتب البرنامج مال اللود بالانسنج تصممه بروحك، تقدر تاجره كسيرفيس. فحتى داخل امازون تقدر تختار لك اللود بالانسر مثل ما تشوفون، وفي عندك انواع حق اللود بالانسر اللي هو كأنه جهاز خاص يعطونك اياه، واللي قاعدين يسوون له مينتننس، واللي قاعدين يشغلونها مع نفسهم امازون. انت مالك خاص، انت بس تحدد السيتنجز ماله شلون يشتغل. في عندنا مثلا لاير 7، في عندنا لاير 4، واستخداماتهم مختلفه تماما. يعني مثلا لاير 7 اللي هو ال HTTP او اللي يسمونه الابلكيشن لود بالانسر ال ALB في AWS، وظيفته شغله الشاغل يسوي لود بالانسر بس حق الامور لها علاقه بالبراوزر بيس تاسكس، بالشغلات لها علاقه بال HTTP اذا تتذكرون واحده من البروتوكولات اللي تكلمنا عنها. فاللود بالانسرز حتى انواعهم مختلفه حسب المهام اللي تبي تنفذها. اذا كان عندك مثلا تحتاج لود بالانسر حق الشغلات اللي فيها فيديو كولز مثلا، ما تستعمل HTTP او لاير 7، تستعمل لاير 4 زين المسؤول بالنوعيه الثانيه. فحسب التاسك اللي عندك، المهام، اللود بالانسر يكون مختلف. حتى تصميمك جهاز يكون تصميمه والمعالجات اللي عليه، الطرق اللي عليه حق هاي النوعيه من المهام اللي عندك اياها، وهاي شيء جدا جدا مهم. طبعا موضوع اللود بالانسر هو مو فقط بس برنامج او هاردوير، هو حتى بعد تفكير معين. يعني اللي يستعملون امازون ويب سيرفيسز يعرفون ان تقدر تسوي لود بالانسنج حتى من يعني على عده ليفلز مختلفه. مثلا اذا خلينا نقول نكتب amin.com، بغيت اقول ان اليوزرز مال البحرين كلهم يكلمون هاي المجموعه من السيرفرات، واذا يولي الريكوستات من السعوديه ابيهم يروحون بنيه تحتيه مختلفه. هذا يسمونه لود بالانسنج. يعني ان انا شلون اقدر اوزع اللود اللي عندي، الترافيك اللي جايني من برا على عده اماكن، وذي هذه نوع او خلينا مثل ما نقول طريقه من طرق اللود بالانسنج. فمو بالضروره ان يكون عندي جهاز. طبعا في اللود بالانسنج في وايد تفاصيل دقيقه يمكن انت في غنى ان انت تتعرف عليها. يعني مثلا اذا انت بتدش موقع وتخيل اللود بالانسر يقوم يحاولك يوديك حق السيرفر الاولي، لو تدش عقب 10 دقائق ساعات اللود بالانسر يقول اوكي ترى هاي السيرفر الاولي في وايد شغل، خليني احول اليوزر على السيرفر الثاني، فصار كأنه محول. الحين انت كمستخدم ما يبين عندك الفرق لان الموقع يشتغل، بس اللود بالانسر نفسه لازم يكون وايد ذكي، يعرف شلون يوزع مثل ما اقول الترافيك بين السيرفر الاولي والسيرفر الثاني،
لازم يسيف الحاله او يسمونها الستيت في عالم الكمبيوتر، يعرف انت وين وصلت، شنو الديتيلز اللي عندك وذي الامور. ففي تفاصيل وايد دقيقه لنتكلم عن اللود بالانسنج، موضوع مو وايد سهل. وبهاي السبب الشركات العودة مثل امازون وجوجل ومايكروسوفت يعني يستثمرون استثمارات كبيره في البنيه التحتيه مالت الكلاود على اساس يخلون التجربه لك وايد سهله بدون ما تتعب في الموضوع. زين، اذا حابين تعرفون زياده بحط لكم فيديو وايد حلو حق واحد من الكورسز اللي يعلم الاوادم شلون يسوون لود بالانسر فروم سكراتش اذا لك خاطر تبرمج عن طريق البايثون. وقولوا لي شنو اخر مشروع حطيته على الكلاود يستعمل لود بالانسرز. اشوفكم الحلقه الجايه.